هادشي الدروج باش تهبط عند الانسان، تهبط عنده مع 3 الصباح، تهبط تصور معاه بوس، هو مالو؟ هو راه سكران. داك تولي انت هابط النهار معاه، علاش نديرونجي الجيران غيدوروا عليك ويقولوا لي شحال من مرة انت كضرب هنا كضرب كذا ما كديكلارش، كتقول لهم انا ما كديكلارش، ديروا خدمتكم، ولكن انا كيديكلاريو فيا، عاقوا ليا باللعيبه وما كندير حتى حاجة. هو اللي فايد حنا ديما كنقولوا التخفيف. ايوا خويا جواد مزيان، الله يخفف خويا، الله يخفف، والله العظيم مزيان، الله يخفف خويا. مع الوالد قالوا لي راه هكا الصباح ان شاء الله باقي. عرفتي اخويا غلط حتى ال stream ما كاينش بحال ديال بحال هذا. لا هو شتي الا ما قدرتيش العلاقات الشخصية ديال الانسان مباشرة كيشتت كلشي مباشرة صح. الربيت والله الا نهار كبير، والله الا نهار كبير، لا والله الا شرف لي، انا ما بغيتش نتقل عليك اخويا، شرف لي اخويا. بحال مثلا هنا غدا هي غدا تقدر جوج مرات، هي مزيان. انا في واحد وين شكرا والله، شكرا الكادو.